عالمنا مليان تجارب عجيبة، وبرحلتي حول العالم عشت كتير منها. شفت الشفق القطبي في أيسلندا، أكلت بيتزا الأصلية في إيطاليا، اتدربت كونغ فو بالصين، قابلت أكلت لحوم البشر في الهند وكتير شغلات تانية. بس مع كل هاد ما تخيلت في حياتي إني ممكن أشوف بركان بنفجر قدام عيني، واكتشفت إني غلطان. واو وات. لقيت انه في غواتيمالا في بركان تقدر تتسلقه وتشوف الانفجار بعينك، ومن اول ما سمعت بالموضوع حطيته براسي، وبعد كم شهر لقيت حالي في مدينة أنتيغوا في غواتيمالا. صباح الخير من مدينة أنتيغوا غواتيمالا في دولة غواتيمالا. اليوم يوم مميز لأنه أول مرة في حياتي راح أطلع على بركان نشط. المدينة اللي إحنا فيها أنتيغوا غواتيمالا كانت تعتبر عاصمة هاي الدولة، لكن بطلت العاصمة من كثرة البراكين والزلازل، اتدمرت المدينة. قالوا لا بدنا نبعد شوي عن البراكين، فعملوها في غواتيمالا سيتي المدينة الجديدة. اجينا نبدأ صباحنا في مكان اسمه سييرا دي لا كروز، يعني جبل الصليب. عاملين زي كنيسة على الجبل، وقدامك البركان اللي موجود عند أنتيغوا مع المدينة. صراحة منظر رهيب تبدأ فيه الصباح، بس خصوصا الصبح أو على الغروب تيجي، غير هيك ما حتشوف هذا المنظر الخرافي. راح يكون معي في هاي الرحلة صديقي أنس أردني، لكن مولود في غواتيمالا أصلا وعايش تقريبا جزء كبير من حياته في غواتيمالا، فبيعرفهم كثير منيح. راح نطلع البركان مع بعض إن شاء الله، وحيساعدني بالتصوير وهيك. بدأت رحلتنا في مقر الشركة اللي رحنا معها، وكانوا مجهزين فطور خفيف هناك. Thank you for choosing our company to go up in this volcano. Remember, the biggest eruptions are like around 2 a.m., so make sure to be awake for that time. تكلفة الرحلة الأساسية $70 للبركان مع الأكل والمبيت، وعلى الأغلب راح تحتاج تستأجر بعض الملابس والمعدات منهم. اوكي we're ready now. جاهز؟ جاهز. يلا. أخذت جاكيت، هدول قفازات، معنا ضوء لليل، ومعنا هاي الأشياء، وكمان أخذت بوت منهم. خلصنا من استئجار الأغراض وراح نترك أغلب أغراضنا هون، نرجع لهم بكرة. The first hour of the hike is very steep, very difficult. Don't get frustrated with that first hour. Just power through it. My recommendation is small steps, consistent steps, and try to respect the breaks that the guides assign to you. طلعنا من المكتب، هلا طالعين باتجاه البركان. اسم الشركة ويتش اند تشارليز، أي حدا بده يجي. راح أترك لكم موقعهم في الديسكربشن. بلشنا هايك الطلعة من 5 دقايق وانهلكنا اوريدي، لأنه البداية أصعب إشي. البداية في ساعة على طلوع حاد، فبدنا نخلص الطلوع بعدين بتصير أسهل وأسهل. شو هالنوس؟ كيف الوضع؟ تعال نرجع. خلصنا أول ثلث ساعة تقريبا، الكل انهلك. أي حد بده يجي هون جهز حالك، لياقتك بدها تكون كويسة. عدينا تقريبا 3/4 الساعة، ودخلنا هلأ بطريق لطيف هيك جاي كتير صغير بين شجر. متحمس أطلع أشوف الفيو من فوق. شو تعبت شايفك؟ والله انهلكت يا اخوان. شو يا زلمة لسه ما بلشناش؟ بدناش يقولوا هسه الأردنية ما بيطلعوش نرفع اسم البلاد. يلا شد لنا حيلك، بلاش فضايح. اسمع يلا ركاض. هاي يلا ركاض. بحكي لي أنس إلنا تقريبا ساعة بنطلع. ساعة مين ولا كلنا 10 دقايق؟ شو معلم؟ نص ساعة بقول لي ساعة. لا 5 دقايق بنوصل القمة، ما عليك امشي بس. بعد ساعة من المشي تقريبا والتعب والبكا والمشي، أخيرا وصلنا مدخل الطلعة تبعت البركان. لسه المدخل هذا طبعا ما عملناش إشي. دفعنا 50 كتسة اللي هي تساوي $7 اللي هي دخولية المكان، ومن هون حيبدأ الصعود الحقيقي. كيف؟ These flowers are coming from the tree over there. This tree is the most important tree in the volcano. صراحة صعب شوي الطريق لأنه كله طلوع، ومعنا أصدقائنا من إيطاليا من ميلان، مش تعبانين. How's it going? Yeah, really well. Yeah? Yeah, I'm loving it. Tired? Nah. You? Not yet. How are you not tired? Dude, we're like an hour in. We have 2 more or something like that? I think there's a few more. I think it's 4 or 5 more. Oh my. Did you have to say that? No! God, please, no! No! وصلنا نص الطريق تقريبا، في عنا هلا استراحة غدا. Welcome to lunch. هلا
¿Cómo estás? todo bien Todo bien, amigo. فهم كانوا معطينا زي ما حكيت غدا بالبداية. في عدة أشياء هون للغدا والعشاء، رز وأكل يعني كويس. في تفاح وسندويشات وأشياء مختلفة جوا. كتير لطيف المكان، واسع وفي حوالينا شجر وفي أكل كويس. فاستراحة أخيرا. كيف؟ مجنن. صحتين. تحفة. بعد هالتعب اللي تعبناه أي إشي تحفة. حاطين فيه فاصوليا وعدة شغلات اللي ممكن تعطيك كالوريز، طاقة عشان تقدر تكمل. I'm just showing I'm a social guy. You know? كل ساعة بحكي لنا ضايل 5 دقايق. You can do it. Vamos. ¿Cuántas veces vas? 2 veces. 2 veces Dos cada veces. día. No, a la semana. A la semana, sí. Sí. بروح مرتين بالأسبوع، إحنا مرة واحدة بالسنة وبنهلك. Es muy difícil o para tú? No, No? no, porque estamos acostumbrados. Sí. Mucho gusto. Gracias igual. يعطيك العافية. حامل بابونج وراجع ملقطهم فوق. So all of you do it twice a week? We do this twice a week. Sometimes we do this 3 times a week. It's too much. The third time it's really hard. So Yeah. we do this twice normal. وصلنا تقريبا أعلى ارتفاع. هلا طريقنا كلياته مستقيم، ما في طلوع كتير. هلكنا. ومن هون بنقدر نشوف الغيوم. وهلا رح نطلع كمان شوي أكتر، حنشوف مناظر ما بتنشاف إلا من هون. The last 15 minutes now to the best camp. Oh, Yeah. we're almost there. Almost there, man. Last 5 years. تسلق البركان أغلبه في مخك بدك تكون مركز تماماً إنك أنت فعلاً تقدر تعملها، لأنه في كتير ناس لياقتهم جداً سيئة، لكن كتير بيعرفوا كيف يركزوا طاقتهم في إشي واحد وبيطلعوه. لأنه مثلاً هذا الإشي مش مفترض إنه صعب، لكن لما تصير تحكي لحالك إنه أنا فعلاً ما بقدر أطلعه، مستحيل تطلعه. بس إذا بتشد على حالك شوي بتطلع. تعبنا كتير بس تقريباً وصلنا. يلا. Wow, we're so high. We can see the city there if you zoom. Yeah. Beautiful, huh? Amazing. Yeah, man. We make it. Thank you my friend. أخيراً وصلنا على البيس كامب تبع الرحلة تبعتنا، ومطل تماماً على البركان. كل ثلث ساعة هون بفقع البركان وبيطلع منظر خرافي، وبالليل بنقدر نشوف اللافا أكتر. فمتحمس أنا الليل، أنا كل جيتي عشان نشوف البركان بالليل. شوفوا هلا صار انفجار جديد، كل شوي بصير هذا، يعني مش إشي جديد، مش إشي بصير بس مرة بالحياة. هاي الغرف اللي جنبي اللي راح ننام فيها، كل واحد بوسع 8 أشخاص. بعطوك سليبينج باج، بدك تغطي حالك منيح في الجاكيت تبعك لأنه بتبرد كتير بالليل. ارتحنا عند المخيم وقضينا وقتنا جالسين قدام البركان مستمتعين بمنظر كل انفجار. طلعت مجموعة منا مسار 3 ساعات إضافي لعند الفوهة، والباقي قعدنا حوالين نار السمر نحضر الغروب والانفجارات اللي ورا بعضها. والأدلاء جهزوا لنا مشروب الشوكولاتة والعشاء. what is this? Chocolate. chocolate. وكل ما تليل أكتر بتبرد أكتر. فهلأ الجايدز شغلوا لنا نار وقاعدين كلياتنا نطلع على البركان من البيس كامب. ولما حل الظلام بلشنا نشوف الانفجارات الصح. ايوه افقع. واو اوه ماي جاد، واو يا الله، نو واي. واو وات Fuck. Oh, it's a thunder. الساعة هلا تقريبا 7:30 المساء، واجا وقت العشاء. بطبخوا لك عشاء هون، عشاء جبال بس عدس مع رز. بس الريحة زاكية فأنا متحمس. مش عارف هي عن جد زاكية ولا أنا جوعان بس أوكي. بس منظر البركان يا جماعة، كل نص ساعة 40 دقيقة بفقع فقعة قوية، بتشوف الجبل كله بصير لونه أحمر باللافا. أوف
من أحلى الشغلات اللي بشوفها في حياتي عن جد. يمكن هاي أحلى أو تاني أحلى ظاهرة طبيعية بشوفها بعد الشفق القطبي في أيسلندا. عظيم. How was it? It was worth it. It was so good. So good. Yeah, I'll show you videos. قاعدين على باب المطبخ عشان نشوف البركان كل ما يضرب. واو that's a big one. واو that's magnificent. أنس تعال صور. وبعد ليلة كاملة من مشاهدة انفجار البركان صحيت تاني يوم الساعة 4 الفجر عشان نكمل المغامرة. صحيين على 4 الصبح عشان نطلع نتسلق فولكانو أكاتنانجو. هذا المكان اللي خيمنا فيه. مفروض من فوق فيه مشاهد جميلة. بس كثير متعب بعد كل تعب مبارح، وهلأ عنا كمان جبل. طلع علي بقول هبيل اللي بيصور. ساعة تسلق أخيرة وصلتنا لقمة الجبل عشان نحضر شروق سحري. فرحتي بوصول القمة ما كان في طريقة أعبر عنها غير بالدبكة. إنك تتسلق أي جبل يعني إنك تنتصر في معركة مش مع الجبل وإنما مع نفسك. إنك تثبت لحالك إنك ما زلت على قيد الحياة، إنك ما زلت قادر تحارب وتنتصر وتحاول تتعدى حدود اللي بتتوقع إنه ممكن بالنسبة إلك. بتوصل وبتكتشف إنه أجمل منظر وأقوى سعادة ما بتيجي إلا بعد ما تتعب في سبيلها. كل لحظة تعب انهيار وكل دمعة مريت فيها تتحول لوقود نشوة الوصول. انفجر البركان واحنا جنبه. بعد طريق الطلعة الصعب الطويل وصلنا قمة بركان أكاتنانجو. So how was it? It was worth the climb. Good view. Good view, very. Can't beat the view, can't beat the view. Very nice. الحلو انه ورانا الشمس عاملة انعكاس للبركان على الغيم، في الظل تبع البركان طالع على الغيم كتير حلو. What's the elevation? 3,976 meters. You can It's see like- my hat Yeah. is from altitude. Very nice. طلعنا فوق الغيوم. أول طريق النزلة كان شوي خطير، أما هون كأنك عم تنزل على جبل رملي، كيف لما تكون في الصحراء في وادي رم وغيره. عم ننزلها زحلقة. بعد ما رجعنا من الجبل متعب جدا كان، بدي اكل اي اشي. فطورنا شوفان مع شوكولاتة ومكسرات مع مي وفيه طعم القرفة، حاطين فيه قرفة. صراحة زاكي، مش عارف انا تعبان ولا هو زاكي ولا شو القصة، بس عن جد مبسوط فيه. ودعنا هلا البركان بانفجار قوي اخير. بدنا ناخذ هلا اغراضنا ونضلنا نازلين باتجاه مدينة انتيغوا مرة تانية. خلصت الرحلة بالرغم انه شفناه بنفجر كتير طول الليل ومبارح واليوم، بس ما بتزهق منه. كل ما ينفجر بتطلع بتنبسط بتصور. تعبت تليفوني، تعبت الكاميرا. النزول طبعا كتير اسهل من الطلوع. هذا المكان اللي وقفنا فيه نتغدى واحنا طالعين من هون كان بعيد ضايل 2.5 ساعة عشان نوصل المخيم. بالنزول خلصناها تقريبا بنص ساعة. اخيرا احنا عند الباب. اوف، اكتر اشي بفرح فيه بحياتي وصلنا. Done, good job. ثانك يو. وهيك انتهت مغامرتنا الأولى في بلد 62 غواتيمالا. رجعنا على أنتيغوا نجهز للمغامرة اللي بعدها. بنشوفكم بالفيديو الجاي. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.